السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتعرفوا على الاي اف كور ميغريشنز. بطبيعه الحال كونسيبت جديد غنتعرفوا عليه في لونشيتي فريمورك كور. دونك قبل ما نمشيو لهذا الكونسيبت ونتعرفوا عليه اكزاكتومون نرجعوا للنافيغيتور ياك ونشوفوا اولا نرجعوا للفيجوال ستوديو ونعاودوا نديروا كنترول اف 5 ونشوف دابا ملي غنديروا كومبايل اند ران نشوف شنو يعطيني في النافيغيتور. عطيني ايرور كيف ما عطانا في الفيديو اللي فات. بطبيعه الحال ليرور هو انه ملي يجي يدير واحد الفور ايتش بيان سور الا مشينا للراوتينغ غنلقاو باللي بغينا نمشي للكونترول اللي هو امبلويي ومشينا للاكشن اللي سميتها اندكس ما قدرش انه يفتح الداتابيز اللي هي امبلويي دي بي. داكشي علاش عطاني اكسبشن من نوع اس كيو ال اكسبشن اولا سيكوال اكسبشن، يعني قال لك كان نوت اوبن داتابيز اللي سميتها امبلويي دي بي. دونك الا رجعنا بيان سور او نيفو ديال فيجوال ستوديو اولا اس كيو ال سيرفر باردون، هذا هو السيرفر ديالنا اوكي، ودرنا كونيكت. نرجعو بيان سور او نيفو ديال الكونيكشن سترينغ الاب سيتينغ دوت جيسون. فوالا دونك هذه هي لا شين دو كونيكسيون ديالي. دونك بيان سور ما قدرش انه اكسيدي ليها اولا ما قدرش اكسيدي لهاد الداتابيز اللي كاينه في هذا السيرفر هذا. تري بيان. علاش؟ الا مشينا للداتابيز داتابيزز وقلبنا ما غنلقاوش امبلويي دي بي كاينه سامار، دونك ما كايناش امبلويي دي بي. الوغ شنو هو الحل؟ الحل هو خصنا نكرييو هاد لا باز دوني بلي طابل ديالها اللي كاينين فيها. جو بونس الا مشينا للسيكوال اولا اب دي بي كونتكست اللي هي كتريبريزونطي لي الداتابيز غنلقى جاست عندي اون باز اولا اون طابل وحده اللي سميتها امبلويز اللي عندها الداتا تايب ديالها اللي هي امبلويي. دونك الا مشينا امبلويي غنلقاو عنده الاي دي نيم مطبقين عليه بيان سور هاد الاتريبيوت اولا هاد الداتا انوتيشن، وكذلك مثال بالنسبه للايميل الفوتو والديبارتمنت. سامارش تري تري بيان. الوغ باش نكريي هاد الداتابيز خصني نستعمل واحد المايغريشن. دونك هذا هو المميزات ديال الاي اف كور اللي هي هاد المايغريشن. الوغ شنو غنديرو في هاد الحاله؟ غنمشيو بيان سور او نيفو ديال تولز الفوناتر اللي هي تولز، غنمشيو للنوجيت باكيج مانجر باكيج اولا باكيج مانجر كونسول اللي هو كروس بلاتفورم بطبيعه الحال. غنرجعو للسلايد ديالنا اوكي. دونك اول حاجه غنتعرفوا عليها هي بيان سور لا كوموند ديالنا اللي هي get help about _entity framework core. دونك هذه اول كوموند غنتعرفوا عليها. ما نساوش بلي ان المايغريشن شنو كتخلينا الداتابيز الشيما ديالها والابليكيشن موديل كلاسز كيكونوا سانكرونيزي، يعني داكشي اللي عندك او نيفو ديال الداتابيز شيما هما النيت اللي كيكونوا عندك او نيفو ديال الموديل. حنا بيان سور غنخدموا بالكود فيرست لان ديجا عندنا الموديل ديالنا وبغينا نكريو منه تيبل اوكي، بغينا نكريو الداتابيز. دونك اول كوموند اللي هي get -help. دونك لاحظوا معايا غندير تابيلاسيون فوالا كتكمل ليا. دونك هاد الباكيج مانجر كونسول كيعاونك دونك جاست انك كدير داش. دونك لاحظوا معايا غندير غير get كوم سا ولا جي او. دونك لاحظوا معايا get -help وندير تابيلاسيون سامارش ونقول ليه about _entity framework. دونك framework core انتر. دونك لاحظوا معايا شنو عطاني كريزلت. دونك عطاني هنايا بيان سور بزاف ديال لي كوموند اللي نقدر نستعملهم افيك الديسكريبشن الخاصه بكل وحده. سامارش دونك كيف ما كتلاحظوا معايا هي الاي اف كور سامارش. دونك هذا هو اللوغو ديالها كيف ما كتلاحظوا معايا. هنا كيعطيك الديسكريبشن دونك كيعطيك الكومنتس وكل كوموند شنو كدير بحال اد ميغريشن. دونك الا مشينا لاد ميغريشن هي اد ا نيو ميغريشن اوكي تري تري بيان. دونك بيان سور عرفنا دابا كيفاش نجبدوا لي كوموند ونتعرفوا عليهم. اجيو دابا ندير واحد الاد ميغريشن اولا اجوتي واحد ميغريشن. ملي كنقولوا غنديروا اد ميغريشن الوغ غنكريي واحد الكود اللي يمكننا اننا نكريو به الداتابيز اولا لا باز دوني. بيان سور ملي كنبغيو نكريو الداتابيز شنو خصنا نديرو كاف اس كيو ال سيرفر اولا في اي اس جي بي دي خصنا نخدموا ب اس كيو ال اوكي. دونك حنا سي با لابيل لونتيتي فريمورك كور عندها هاد الفيوتشر هادي اللي هي ميغريشن. دونك لاحظوا معايا غنجي نقول لي اد ميغريشن اوكي تابيلاسيون وكندير هنايا السميه. نقدر ما نكتبش السميه هنا ندير انتر غيعطيني هنا السميه ديال الميغريشن اوكي. غنسميها فور اكزامبل initial database سامارش انتر. دونك عطاني هنا واحد الايرور. الايرور هو اننا بيان سور ما مانستالينش واحد الباكيج اوكي اللي فيه تولز الخاصين بلونشيتي فريمورك ديزاين اوكي. بشويه علينا غنمشيو نديرو بوطون دروا على البروجيكت فايلز ديالك ماناج نوكيدز
packages وغنمشيو غنكتبو entity framework اوكي دونك فوالا tools وغنانستاليو الباكيج الاول هي microsoft.entityframework.core.tools دونك هادو هما التولز اللي هو add migration drop database et ainsi de suite الخاصين بالاي اف كور دونك غنديرو انستول دونك اخر فيرسيون اللي 3.1.7 اوكي اي اكسبت الوغ من بعد ما درنا لانستالاسيون ديال الاي اف كور تولز باكيج غنجيو دابا غنديرو add migration اوكي وغنديرو السميه قلنا نسميوها initial data base اوكي انتر دونك لاحظوا معايا بيان سور غيدير ليا البيلد ستارتد دونك غيدير ليا كومبايل البروجي لاحظوا معايا دار ليا بيلد ساكسيدد دونك ما عندي حتى شي ايرور لاحظوا معايا شنو يوقع تري بيان شنو وقع دونك نديرو كلوز دونك مشى كريي ليا في البروجي ديالي واحد الدوسي سميتو مايغريشنز اوكي وكريي ليا واحد لو فيشي فوالا كريي فيشي سميتو initial database كنكون قاطعينيه مع واحد random number اوكي بيان سور اللي كتكون فيه لا دات دوجوردوي هي 2020 اي انسي دو سويت فيه لوغ دات اي انسي دو سويت دونك هي 2020 08 14 اي انسي دو سويت تري بيان وهنا كيدير لك اب دي بي كونتكست موديل سناب شوت دونك هادي دابا نهضروا عليه من بعد دونك اللي كيهمني هو هذا الفايل ديالي هذا الكلاس اللي سميتها initial database كيف ما سمينا المايغريشن ديالنا وكتيريكتي من الداتابيز اولا كتيريكتي من البيز كلاس مايغريشن اللي بحد ذاتها كنديروا اوفررايد جوج ديال الميثودز دونك حنا غنهضروا على الميثودز اللي هي هذه اللي هي بيان سور اللي كتهمنا دونك لاحظوا معايا شنو الجينيرا انه قادر انه يكريي ليا واحد تيبل اللي سميتو امبلويز دونك هاد السميه من خداها دونك الا رجعنا بيان سور الاب دي بي كونتكست فوالا هي السميه اللي سميتها امبلويز اوكي مي هذا هو السميه بيان سور ديال التيبل ديالي دونك الا رجعنا للموديل ديالي ها هو سميتو امبلوي دونك الا رجعنا بيان سور المايغريشن ديالنا دونك هو يكري لي واحد التيبل اللي عنده الكولوم ديالو دونك لي كولون الاي دي نيم الايميل الفوتو والديبارتمنت دونك لاحظوا معايا الاي دي هو ايدنتيتي وكيمشي بواحد وكيزيد بواحد سامارش لاحظوا معايا انا عاوتاني التيبل دوك الداتا انوتيشن اللي طبقت دونك انا قلت لي ما يفوتش لي 20 نالابل دونك قادر انه يكون نالابل دونك فولس هنا ترو بيان سور دونك نالابل دونك الا رجعنا بيان سور الامبلويي غنلقى بليها هي ريكواير دونك هذه كتعني نالابل ايكالا فولس سامارش دونك هذه فولس مي هذه خليتها بيان سور هي ترو وهنا لاحظوا معايا هنا قال لي الماكس لينث اللي هو 20 والمين لينث اللي هو 5 دونك هادشي بيان سور غيتابليكا على الداتابيز اولا في لا كرياسيون ديال التيبل ديالي اولا الداتابيز دونك الا رجعنا بيان سور الانيشيال داتابيز غنلقاو الديبارتمنت هي جاست انت علاش اللي قلنا الانيمري اولا الانيميريشن هي جاست انت اولا فاليو تايب سا مارش تري بيان دابا بغينا ولاحظوا معايا هنا دار لي واحد الكونسترانت اللي هي البرايمري كي ديال الاي دي بيان سور لونتيتي فريمورك كور دونك بلا ما تذكر ليه بيان سور هنا واحد الانوتيشن اللي هو كي اللي كيدل باللي انها كتعامل مع هذا ك identity and primary key هو باي ديفولت اي حاجه فيها ID كيعتبرها هي الايدنتيتي and primary key اوكي دونك بيان سور بلا ما نستعملوها دابا خصنا نمشيو نابليكيو هادشي باش نكرييو الداتابيز دونك الا مشينا للمايغريشن ديالنا هي هادي دونك درنا اد مايغريشن الو خصنا نديرو الابديت هادشي هذا يتابليكا على الداتابيز اولا تكريا ليا التيبل ديالي سميتها امبلويز والداتابيز بيان سور دونك كنرجعوا للباكيج مانجر كونسول وغندير ابديت داتابيز ça marche دونك ملي غندير ابديت داتابيز غيتبازا على ديرنيير ميغريشن اللي اجوتيت اللي هي انيشيال داتابيز هي هذه الميغريشن ديالي وغيدير ليها اكزيكيوت الوغ هادشي غيدير ليا الابل ميثود اللي سميتها كرييت تيبل دونك لاحظوا معايا ملي غندير قبل ما ندير اونطري غنرجع لي سكيول سيرفر وغندير ريفريش دونك لاحظوا معايا ما عنديش هنايا الداتابيز اللي هي امبلويي دي بي نرجع دابا ونديرو اونطري لاحظوا معايا الاي اف كور غتقدر انها تحول لي من سي شارب كود للفيغ اس كيو ال كود بيان سور وغتكري ليا تيبل دونك لاحظوا معايا شنو غيوقع دونك طلع هادي شويه دونك بيلد ستارتد بيلد ساكسيدد ما عندي حتى شي ايرور ودابا غنستناو فوالا قال ليا دان اوكي
الا مشينا او نيفو ديال الباز دو دوني او الداتا بيزز ودرنا ريفريش، لاحظوا معايا هي امبلويي دي بي تكريات. الا دخلت لهنايا ودخلت للتيبل اوكي، ها ما عندي جوج ديال لي طابل، لا طابل اللي سميتها امبلويز ولا طابل كتكريها الانتيتي فريم ورك سميتها اي اف ميغريشن هيستوري. دونك هذه كتكري كتحط فيها ليستوريك الخاصه بالميغريشن. دونك الا درت اديت ونشوفوا الكونتنت غنلقاو بلي ان جاست فيها ميغريشن وحده. دونك الانتيتي فريم ورك هي اللي كتكري لك هاد تيبل. دونك سا مارش. فوالا هي الميغريشن ديالي، ها هو النيم ديالها، وهي الفيرجن الخاصه بالميغريشن اللي هي 3.1.7 اولا ديال لي اف كور. اوكي دونك البرودكت فيرجن. دونك الا رجعنا للامبلويز ودرت ليه مثلا نشوفوا الديزاين ديالو، غنلقاو بيان سيغ شنو عنده الاي دي اللي هو انت، وبرايمري كي، وايدنتيتي، النيم اللي هو انفارتشار، الايميل، الفوتو، والديبارتمنت. سا مارش. دونك كيف ما كتلاحظوا معايا بلي اننا قدرنا من السي شارب لانجويج اننا نكرييو اترافير لي اف كور مايغريشنز تولز اننا نكرييو تيبل والداتابيز. دونك دابا لاحظوا معايا من غندير كنترول اف 5. دونك نسدد الفايل ديالنا اللي هو ديال المايغريشن، وندير دابا كنترول اف 5 ونشوفوا واش غيعطيني شي ايرور او لا. بطبيعه الحال كيف ما عطاني في الاول. دونك نشوفوا دابا شنو غيوقع. دونك لاحظوا معايا شنو غيوقع. فوالا ما عطاني حتى شي ايرور، وعطاني بيان سور لو فيد. علاش؟ لان ما عندي حتى شي امبلويز. سا مارش. علاش؟ قلنا بيان سور كيمشي ليا الامبلوي كنترولر، كيمشي ليا الاندكس اكشن ميثود اوكي، وكيمشي كيدير ليا الريندرينغ لاش الفيو الخاصه بهذا الاندكس اكشن ميثود اللي وسط منها بيان سور كتكون عندي الموديل عباره على اي انيمرابل اوف امبلويز اوكي. دونك بيان سور لا ليست او لا طابل امبلويز راها فيد. سا مارش. داكشي علاش عطاني او نيفو ديال النافيغيتور عطاني فيد. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. في لا فيديو الجاي ان شاء الله نتعرفوا على كيفاش كنقادو بيان سور انسيريو الداتا اوكي، سواء في الاول سواء اننا ندخلوها مانيوال. وما تنساوش بلي ان تعرفنا على 3 commands اللي هي get help about entity framework core، add migration command، والupdate database commands اوكي. نتلاقى في لا فيديو الجايه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. السلام عليكم.